السلام عليكم. دونك ان شاء الله غنبداو لي زيكزامبل اللي متعلقين بلي بوكل. اوكي bien. Donc premier exemple, écrire un programme qui demande à l'utilisateur d'utiliser des notes et qui affiche les valeurs minimales, maximales et la moyenne des notes. Ok bien. Donc bien sûr programme ou là l'exemple facile يعني غنطلب من اليوتيليزاتور يعطيني 10 ديال النقط ونافيشي ليه المينيموم والماكسيموم والموين. لاحظوا معايا مزيان، هنا ما طلبتش منك عاوتاني نافيشي ليه لي نوت اللي سيتها ليا ليتيزاتور، غير نعطيه المينيموم والماكسيموم والموين. اوكي يعني ما عنديش مشكل انا لي نوت الاخرين واخا ما يبقاوش عندي، متفقين؟ مي المهم عندي هو خاصني نعطيه المينيموم والماكسيموم والموين. متفقين؟ بيان. دونك نبداو على بركه الله. دونك بيان سور البروغرام ديالنا انكلود اي ستريم ايزوكلام سبيس اس تي دي انت مان، هادشي كلشي تعرفنا عليه. بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان، اول حاجه غنديكلاري لي فاريابل. دونك بيان سور عندنا بيان سور لي نوت، دونك نجي فلوت دونك باغ اكزومبل غنسمي النوت اكس. بيان. هادي اكس يعني غنخزن فيها لي نوت. متفقين؟ بيان. دونك شنو اخر غنحتاج؟ الماكسيموم والمينيموم والموين. دونك مثلا غنسمي ماكس فيرغول مين فيرغول موين باغ اكزومبل كوم سا. اي بيان سور باش نحسب لا موين كيخصني نحسب لا سوم ديال توت لي نوت. متفقين؟ يعني غنحتاج واحد الفاريابل اخر اللي غنسميه اس باغ اكزومبل سوم، وكندير نسميه سوم ماشي مشكل. وهاد السوم غندير لينيسياليزاسيون ديالو وسوا زيرو. متفقين؟ غنفهمو على زيرو بالضبط. بيان. دونك باش نفهمو بيان سور لي بوكل كاملين غنحاول نخدمو هاد ليكزومبل بلي بوكل 3. متفقين؟ بلي بوكل 3. نبداو باسهل بوكل اللي غيخدم لينا هنا هو فور. متفقين؟ فور بيان سور خاصني كومتور. دونك انت غنديكلاري انت يعني الكومتور وسط البوكل، يعني انت نسمي مثلا اي غوسوا مثلا نبدا ب لا بديت ب خاصني نمشي حتى 10، يعني غندير انت اي ايكالا 1 اي الكونديسيون ديالي يعني لا فان ديال الكومتور انفيريور ا 11. وي انفيريور ستريكتومون 11. بغيت ندير 10 غندير انفيريور او ايكالا 10. متفقين؟ درت انفيريور او ايكالا 10 مزيان، درت انفيريور ستريكتومون غندير 11. متفقين؟ هادشي ساهل. متفقين؟ بيان. اي بيان سور لو با غيكون بيان سور اي بليس بليس. اي بليس بليس شوف معايا نكتب هنا كومونتير اي بليس بليس راه كتكافئ ان درت لك اي غوسوا اي بليس يعني بيان سور غوسوا راه عرفناها في سي هي ايكال. بيان سور يعني عوض ما نبقى نكتب اي غوسوا اي بليس كندير اي بليس بليس. متفقين؟ اي موان كذلك هي اي غوسوا اي موان زا اكسيتيرا. متفقين؟ تري تري بيان. و بيان سور لاحظوا معايا مزيان هنا كيفاش كنعرف ان البوك غيدور لي هادشي. انا عندي او ايكال يعني كندير هنا 10. متفقين؟ 10 ها هي 10 وكنقص منها واحد وكنزيد واحد، يعني 10 موان 1 بليس 1. دونك كيعطيني بيان سور لو نومبر ديال كيساوي نومبر دو ريبيتيسيون متفقين؟ يعني شحال غيتريبيتا ليا هادشي اللي غيكون وسط البوك. متفقين؟ بيان سور شحال غيخدم لي البوك من مره. ياك. دونك دابا نبداو. اول حاجه غنقول ليه عطيني لي نوت. دونك يعني غنافيشي ليه واحد الميساج باش نافيشي بسي اوت. اوكي سي اوت مثلا سيزير لا نوت نيميرو. وغندير لي بيان سور هنا لاحظوا معايا مزيان غندير هنا اي، يعني غتقول لي نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3 اكسيتيرا. متفقين؟ هكا بيان سور يخدم. اي بيان سور بوين فيرغول. اي بيان سور غنتسنى ستين غنخزنو في اكس. تري بيان. متفقين؟ مي البروبليم هو شنو هو ان بيان سور عندي فاريابل واحد اللي هو اكس، يعني تو سامبلومون هنا كتغيجي. دونك كيفاش غنحصل على المين على الماكس اكسيتيرا. دونك هذاك الشيء علاش بيان سور هنا غنبدا من 2. متفقين؟ غنبدا من 2 وغنشد هادشي بحال اللي قلتي بيان سور النوت الاولى غناخذها يعني مانيوال. اوكي ولي نوت الاخرين غناخذهم اوتوماتيكمون باستعمال البوك. اوكي دونك هنا بيان سور غنقول نيميرو 1 ديريكتومون غنقول نيميرو 1. متفقين؟ نزيدو هنا بيان سور باغ اكزومبل 2 بوين. اوكي متفقين؟ تري بيان. دونك غنخزنها في اكس. شنو غادي ندير من بعد؟ غندير الماكس غوسوا اكس والمين كذلك غوسوا اكس، يعني المين والماكس كلهم غنعطيهم اكس. اوكي غوسوا اكس. متفقين؟ بيان. يعني تو سامبلومون هاد البروميير نوت غتكون هي الماكس والمين او ميم طون، حيت بيان سور هي اللي كاينه دابا حاليا.
دونك من بعد غنسيتي لي نوت من 2 ل 10 باستعمال البوكل. اوكي شنو غندير بيان سور هنا؟ غندير واحد تيست، كل ما سيزا لي واحد النوت جديده غنتيستيها مع الماكس ومع المين. اوكي يعني تو سامبلومون غندير بيان سور اف و اس. اوكي اف اولا غنستعمل غير اف اصلا، يعني غنستعمل لي زانستركسيون التيرناتيف اولا كونديسيونيل. اوكي دونك في هذه الحاله غنتيستي وصل الماكس، الا كان الماكس صغر من اكس دونك شنو هاد الحاله خاص يولي نورمالمون الماكس هو اكس، حيت بيان سور الماكس هو اكبر نوت. دونك لقيت بان هاد الاكس النقطه اللي سيزا لي جديده لقيتها بانها اكبر من الماكس، يعني الماكس خاصو يتبدل. دونك غندير ماكس غوسوا اكس، متفقين؟ يعني غتبدل، ما غيبقاش بيان سور هو اللي كان قبل، مي هو غيتبدل غوسوا اكس. بيان لا ميم مانيير بالنسبه للمين غنقول عاوتاني اف الا كان المين سوبيريور ا اكس دونك يعني خصو يتبدل، حيت المين هو اصغر نقطه، يعني خاصني نقول ليه هنا بيان سور كوا المين غوسوا اكس، يعني خصني نبدل. متفقين؟ بوان فيرغول. اي بيان سور دابا صاي دونك انا بيان سور ما درتش لي زاكولات باسكو عندنا اون انستركسيون، اون سول انستركسيون، دونك ما كاين لاش ندير لي زاكولات. متفقين؟ بيان. اي بيان سور دابا لا الصوم، دونك الصوم كل ما عطاني بيان سور واحد النوت جديده خصني نزيدها لهاد الصوم. يعني هنا قبل غندير الصوم غوسوا اكس، نقدر نديرها هنا بيان سور بلا ما انيسياليزي ايسي ولا ماشي مشكل، دونك بلاش هنا ماشي مشكل، وهنا بيان سور غندير الصوم غوسوا اكس. اوكي بيان بوان فيرغول. تو سامبلومون شنو غندير هنا؟ غندير صوم غوسوا صوم بليس اكس. متفقين؟ يعني الصوم كل ما عطاني اكس جديده غنزيدها للصوم، اولا نقدر نكتب بكل بساطه نكتبها لكم ككومونتير، نقدر ندير صوم بليس ايكال يعني كومسا بليس ايكال وغندير اكس تو سامبلومون. هادي راه بحال اللي كتبت لي هادي. متفقين؟ بحال متفقين؟ يعني هادي راه هي هادي، غير هادي كتكون مختصره احسن. اوكي يلا دونك تو سامبلومون دابا شنو درت؟ يعني اول حاجه خديت اول نقطه ها هي. متفقين؟ خديت الماكس والمين خزنتهم، اولا الماكس والمين عطيتهم هما اكس، ولا ميم مانيير اكس خزنتها في الصوم. من بعد غنسيزي توت لي نوت اللي من بعد الاولى اللي هما من 2 جوسكا 10. متفقين؟ بيان. اي بيان سور اشنو غادي ندير؟ غندير ان تيستي، الا كان الماكس صغر من اكس دونك خصني نبدل، غيولي الماكس هو اكس، ولا كان المين كبر من اكس دونك خصني نبدل، خص يولي المين هو اكس. وبيان سور الصوم دائما كنزيد عليه كل نقطه جديده. متفقين؟ بيان. دونك تو سامبلومون شنو دابا درت؟ يعني حصلت على الصوم وفي نفس الوقت حصلت على الماكس والمين، دونك بقى ليا الموين. الموين كيفاش نحصل عليه؟ الموين تو سامبلومون شنو كيساوي؟ هو الصوم ديفيزي بار 10. تو سامبلومون هو الصوم ديفيزي بار 10. صوم ديفيز بار 10. صاي دونك يعني هكا حصلت على بيان سور على الماكس والمين والموين. دونك بيان سور نافيشي تيستي اوت. دونك غنقول لي بيان سور لو ماكسيموم دي نوت اي، اولا ندير لي باغ اكزومبل ديريكتومون ماكس ايكال. اوكي بيان سور هو بوتي هو ماكس بيان سور ici اند لاين بوان فيرغول. اي بيان سور لا ميم مانيير دونك نقدر نديرها كوبي كولي بالنسبة للمين وبالنسبة كذلك للموين. بالنسبة للمين مين ومين، هنا بيان سور موين نكتبها كاملة ماشي مشكل. بيان دونك ايكال بيان سور هنا موين. بيان متفقين؟ دونك دابا نكزيكوتي البروغرام ديالي. اوكي دونك يعني الامور بسيطة. دونك سيزير لا نوت نيميرو 1 مثلا نعطيه 10 باغ اكزومبل. اوكي دابا قالك سيزير لا نوت نيميرو 2 نعطيه مثلا 15، نعطيه مثلا 16، نعطيه مثلا 12.5، نعطيه مثلا 18، نعطيه مثلا 19، نعطيه مثلا 2.5، نعطيه مثلا 3.75، نعطيه باغ اكزومبل دابا نوت باغ اكزومبل 13 باغ اكزومبل، نعطيه 14. اوكي صاي دونك دابا سيجيت لي توت لي نوت. عطاني الماكس بانه هو 19، فريمون الماكس هو 19. عطاني المين هو 2.5، فريمون المين هو 2.5. وبالنسبه للصوم عطاني 12.5
375. Et bien sûr تقدروا تتأكدوا إلا جمعتوا توت لي نوت وقسمتوهم على 10 ديفيزيون باغ 10 سور 10 دونك يعطيك هاد النوت. اوكي هاد الموينات متفقين؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا باش بيان سور نمروا للبوكل جديده.